أنتم تقولون أنكم تحذرون دائما المباني التي فيها مدنيين لإخلائها قبل قصفها. كانت هناك تقارير حتى من منظمات تعمل في غزة تتحدث عن أنكم قصفتم منازل اليوم هذا الصباح وليلة أمس دون أي إنذار لإخلائها. هناك استهداف لمنازل أو شقق عملياتية يستخدمها قادة في حركة حماس لتوجيه المعركة أو للاختباء فيها، وهذه الأماكن، هذه الشقق المعدة للقتال ضد إسرائيل لا تعطي إنذارات لأصحابها من حماس أو لمن يخبئ قادة حماس في داخلها، وإسرائيل تستهدف هذه المقرات. نعلن ذلك تماما لا أتحدث عن المنازل. السيد أدرع يتحدث عن المنازل. كانت هناك تقارير تتحدث عن أن منازل قصفت هذا الصباح في غزة وليلة أمس لم تصلها إنذارات بإخلائها. وكما قلت، عندما هناك شقق ومنازل لقادة في حركة حماس يتم توجيه العمليات من داخلها. نحن قصفنا العديد من هذه المنازل، شقق عملياتية فيها مدنيين. سيد أدرع، فيها مدنيين، فيها نساء، فيها أطفال. هناك مدنيين وهناك قادة في حماس وهناك مخازن أسلحة، ومن داخل البيوت تطلق الصواريخ. فهل تعتقد أن إسرائيل عليها أن تعلن لهذا القيادي في حماس أن يخرج من المنزل قبل أن تستهدف محاولات للاعتداء على إسرائيل؟ لا، إسرائيل تتخذ إجراءات احترازية لتجنب قدر المستطاع المساس بالمدنيين، ولكن من يتحمل المسؤولية عن الاختباء والتستر من وراء المدنيين هي حماس. وعلى سكان غزة أن يبعدوا هؤلاء العناصر، لا أن يحمون هؤلاء العناصر ومخازنها. ونحن حذرنا من اليوم الأول للعملية أن كل من تتواجد في داخل بيته، منزله، بنية تحتية إرهابية لحماس، فعليه أن يبتعد من هذه الأماكن، لأن لا يمكن. السيد أدرعي، سؤال آخر.